موقع أيوة هيك النت يا بلاش. أنا متشكر الجمهور كثير اللي تفاعل في هاي الأمسية تفاعل كثير جيد. عن جد انبسطت، يعني ما توقعتش إنه هيك يكون يسمعوا هيك في هاي الغنانة، لأنه كثير غنينا على عبد الوهاب وأم كلثوم والسيد درويش أهل الدالي كتير ذويقة، كتير سميعة حلوين. طبعا أنا بحكيش بشكل عام، في ناس يمكن بتحبش نوع الطرب هذا بالذات، بحبوا أشياء ثانية، بحبوا الجبلي بشكل عام، هذا بعرفه أنا. بحبوا الأغاني الطرب بشكل عام، هذا كمان بعرفه. بس ما كنتش أعرف إنه السميعة بهالمستوى العالي هذا، عارف كيف؟ من طراز ألف يعني. هاي تاني مرة عم بغني في المكان هذا اللي اسمه راكوي. طبعا يعني اول مره يعني كان شوي صغيري، غريب علي انه الاقي الناس عم تسمع اغاني من قبل 100 سنه ورا، عارف كيف؟ حسب الطلبات المطرب بيقدر يعرف، عارف كيف؟ الناس تطلب اغاني قديمه وبتطلب مواويل قديمه وبتطلب شغله يعني كثير القسم الاكبر من شعبنا نسيها للاسف. فشيء بيشرف فعلا، وهذا اللي حثني وجيت كمان مره يعني. كان في تفاعل واندماج من الجمهور رائع كثير. يعني في أغاني اللي غنيناها اللي قبل 40 50 60 سنة اللي مش مسموعة كثير وعارفينها، يعني في ناس اللي عارفينها وغنوا معنا، فأنا كثير مبسوط على هذا الموضوع، وبتمنى إنه يكمل هيك في الكرمل هاي الأمسيات عشان نقوي الثقافة الموسيقية في الدالية في الكرمل. والورد نام
لازم عندنا في البلد يشجعوا هيك أمسيات. هاي الأمسيات كثير مهمة للثقافة. أكيد حتى الناس يشتاقوا إنه يكون إشي هالقد ثقافة موسيقية أكثر ما يكون إنه شوي فوضى وفوضى. كانت سهرة كتير حلوة، سهرة مميزة، نوع جديد من السهرات. هو جديد أما المفروض يكون من قبل، بس شغلة كتير حلوة إنه بدت بالمنطقة كتير كانت مميزة حلوة. أنت بتأيد إنه يكون في سهرات هيك أعتقد؟ أكيد أكيد، والسهرات هاي حلوة للسماع على طرف ثقافة موسيقية، لقاء اجتماعي، تواصل بين الناس، كتير حلو.